نيلي، يا ماما. نعم. لو اديتيني نعم يا بوسه. عم. بص يا عيون عمو، لو اديتيني بوسه هوديك الملاهي واجيب لك شوكولاته كتير وشيبسي كتير وحاجات حلوه. بس تجيبيني بوسه بسرعه دلوقتي. معايا. طحن الخواطر. معلش يا شكري نيلي وطحن الخواطر. يا شكل بيعيط. بيعيط. لا قولي له ما تعيطش. عيال. هو بيعمل كده عشان هو زعلان، هو بيعيط. اديله بوسه بقى، اديله بوسه عشان ما يعيطش. عايز بوسه، عايز بوسه، عايز بوسه، ايه ده عايز بوسه؟ ما تديش بوسه. عايز بوسه بقى، عايز بوسه. والله يا شكري. عرفتوا بقى يا جماعه ليه انا بحب الاطفال؟ ايوه انا نسيت.